قبل ما نبدأ صلي على النبي. وقصتنا النهاردة عن شاب وسيم حبيبته بتخونه وبتتجوز صاحب الشركة اللي شغال عنده، فبيقرر ينتقم منها ويدمرهم. فيا ترى يقدر يعمل ده رغم قوتهم ولا لا؟ ده اللي هنعرفه، بس لأول مرة تشوفني اشترك في القناة يا زميلي، وما تنساش اللايك والسبسكرايب والشير، ويلا نبدأ. الجزء بيبدأ مع سودون غجو وهو بيحاول يهرب من مكان وهو متبهدل على الآخر بعد ما كانوا بيحاولوا يموتوه، وبيفتكر إن فون الشخص اللي كان بيحاول يقتله هو صوت مساعد هيو واللي اسمه تشون، وبيعرف وقتها في إن يوم هو اللي بيحاول قتله. ولما بيلاقي في إن تشون وصل بيقرر يروح يدوسه بالعربية على طول وناوي ينتقم بقى. فيوم بيكون قاعد مستني مساعده يجيب له خبره، بس بيتصدم إن سودونغ لسه عايش وجايبه وهو خلصان كده، فبيعرفه في إنه مش عاوز يموت وبيركع علشان يسامحه. فيوم بيخليه يقوم علشان هو عايزه ميت وهو عاوز يعيش فمش هيتراجع، وعشان كده بيعرفه في انه يسرق المال وهيرجعه ليه، وانه هيسرق صندوق المال واللي اخد منه يجي 39 مليار وين، وشايف انه رقم قليل، بس يوم شايف انه لسه اقل منه ومش مصدق في انه يسرق كل المال ده، وان حاليا لو قتله فهيتخلى عن المال، وعشان كده هو بيعرض عليه يحول له المال ده في حسابه حاليا. هو بيشوف انه حول له مليارين وين وبيخليه مصدوم، وبيطلب من تشون يجيب له ميه وبيخليه متضايق اكتر. فتشون بيروح يشوف التحويل وبيحول من وين لدولار وبيخليه يمشي عشان ولو مشى من هنا وبعت حد وراه مش هياخد ال7 مليار التانيين، وعشان كده يوم بيخليه يمشي على طول. وبيكون سودونغ دسوسه فعلا وسرق مال كتير قوي ودبس واحد تاني فيه، وبيشوف انهم هيتخلصوا من جثه يول اللي قتلوه بيمشي. فهنا يو نام بتكون ماشيه وفجاه بتشوفه متبهدل كده، وبيركزوا في بعض هما الاتنين وبيروح يبوسها على طول وفرحان انه شافها علشان كان هيموت من غير ما يشوفها. وده بيصدمها وعايزه تعرف ايه اللي حصل وبترمي كل حاجه، ومن هنا تشول بيجي ليها وبيروح يطمن عليها على طول، وده بعد ما سودونغ مشي وبترفض في انه يقرب منها او يطمن عليها حتى. فبيروح يشوف الاخبار ان يون انتحر ولقوه ميت وما فيش حد بيتكلم على موته طبعا، فبيروح هو حزين وتعبان جدا عشان بيحاولوا في انهم يموتوه اصلا، وبيلاقي في انهم متابعين عربيته كمان، وعشان كده بيروح يطلع وبيبطل ان حد يكون مسجل له، وبيرن على شخص واللي بتكون جيوم وعايز منها خدمه وبتتصدم، وخصوصا لما بتعرف هو عايز ايه، وبتروح عشان تكلمه في متجر العزف بتاعها ده، وبتخليه يروح ليها وبتقفل المتجر على طول. فبيستعد انه يمشي بعد ما شال المراقبه اللي كانت فيه وشايف انه لسه ما اتحركش من مكانه وسط متابعه يوم ليه وهيتجنن على المال اللي معاه ده. فهنا بيوصل لجيوم وبتلاقي انه حزين جدا، وبتروح تتكلم معه وشايف في انه مش هيعرف يسدد الدين دي ليها وناوي يديها ارض كرهان عنده، وبتهزر معاه والحاف انه عمل اختراق على اللاب بتاع يوم وقت ما كان بيتاكد من مال وعاوز ياخد كل اموال صندوق الاستثمار واللي اكتر من 2 تريليون وين، وعايز تعرف ازاي فكر يحمل برنامج الاختراق بتاعها ده. فبيفتكر وقت ما عرف يخترق الشركه وقرر يثبت البرنامج عليه وقت ما كان يوم وتشوم بيشوفوا مشغولين بالمال وبيركز فيه بشكل كبير، وعشان كده هو ثبته وقت ما كانش واخد باله اصلا عشان كان بياخد منه السماعه الخاصه بيه دي وبيثبته بالفعل من غير ما ياخد باله خالص، وبيبان في النصوصه فعلا. فبتروح تديله فون جديد لاول مره وبياخد نوعين منهم علشان ده اللي هيكون هيستعمله، وبالفعل بيقرر يرن على يوم وقت ما بيكون بيستمتع بوقته وبيعرفه في انه اتاكد من التحويل ولازم يتاكد، وبيخلي جيم تروح تشوف كل حاجه والمال اللي عليه وانه هيشوف الباسورد اللي يدخله، وبيكون متابع عشان سيدونغ بيعرف يحفظ اي حاجه بيشوفها قدامه بالفعل، وبيلاقي في انه اتلعب بالمال اللي في حسابه وان دي حاجات وهميه، وبيتمنى له عمر طويل ويستمتع بالمال اللي هيجيله، وبيخليه مستغرب بس بيمشي على طول قلنا هيدمر يوم وياخد منه المال بالفعل. فبنروح للشاب ده واللي بيكون بيشتغل بس بيشوف سيدونغ هو نايم في العربيه وبيخليه يفوق ومفكر في انه محقق، بس بينكر وبيروح عشان يساعده على نقل الحاجات دي ولسه مش عارف هو مين واللي بيساعده اساسا. فبيروح يشتغل معاه وقت طويل لغايه ما بتيجي امه واللي بتكون المذيعه اللي اعتزلت اصلا، فبتروح تقابله وبتعرفه في انه كان هنا مع تشي، وبتعرف انه ما قالش حاجه لسونو وعاوز يسمع منه انه يجاوب على حاجه، وبيروح يمشي وناوي يستغل حياته حاليا علشان يكون مقرب من الكل وعاوز يتعاون مع جي ام سونو. فهو بيكون ماشي سونو بيجيله وبيكون متابعه وبيقرر يتكلم معاه وبيتصور معاه كمان، وبيوري ده لتشات شيون وفرحان وبيكون متشوق يعرف هو عمل ايه مع ابنه علشان لازم يتقرب منه واحده واحده، وكونغ بتعرفه في انها جهزت العقد لسيدونغ وعاوزهم ياكلوا سوا، وبيعرفه في انه مش فاهم ايه اللي حصل ليو، وبيلاقي اصابته وبيتغاضى عنها وبيكون عاوز يتكلم معاه وبيسأله وبيعرفه في انه محتاج ياخد اجازة علشان هو ما عملش ده من سنين. فبيروح يجتمع مع كل عيلته
اللي لسه مش طايقينه اصلا، بس بيستعد انهم ياكلوا الفراخ الغاليه دي، وبيكون تشي مبسوط جدا. وفجاه يقوم بتيجي وبيتصدموا منها وبيطمنوا عليها علشان هي رجعت، وبيعرف ان في مشكله حصلت مع يوم وابنه تشول، وده علشان هي مضروبه اصلا. وبيفكروا ازاي يتصرفوا مع عيله يوم، وكوك بتفضل متضايقه وبتحاول تكون معاه وبيكون على اخرهم. بس ناتشول بيجي وهو رجله متكسره، وبتكون يو هي اللي عملت كده اصلا، وبيضحكوا عليه وبيعرفوا في انها مفتريه فعلا. فبيتاسف ليو وعاوز يرجعها، بس يو بتكون رافضه ترجع ولا انها تسمع اي كلام عن اي حد، ولما بتيجي تمشي بيوقفها. بس فجاه السلسله بتاعتها دي بتقع وبتتفرط، ودي اللي مخبيه اسم سودونغ بيها، وبيكونوا زعلانين جدا من بعض وبيتاثروا كلهم سوا. وتشا بيخلي سودونغ يمشي ويروح هو يتكلم مع يوون. فكوك بتتكلم مع تشادوك وهيو عشان لازم يربوا بنتهم، بس بيسكتوها على طول وبيخليها تمشي. وفجأة تشاتشيون بيقرر في ان يو هتفضل هنا حاليا، وهو يمشي من غير اي خناق عشان لازم يبعدوا عن بعض في الفترة الحالية. وبالفعل بيمشي وبيكون سودونغ مستنيه، ولما بيمشي بيروح يجري على طول علشان يروح لأون اللي بتكون لسه حزينة، بس بيشدها له وبيهون عليها وبياخدها على حضنه على طول، وبيديها الفون ده يبقى يتصل بيها. وابوها يو بيشوف ان معاها فون تاني علشان تبقى تتواصل مع سودونغ براحتها. فبتروح تعرفهم في انها اتخانقت عشان وقفت في صف راجل تاني غير جوزها، وبيفكرها بزمان وقت ما كانت صغيره وهي مع ابوها اللي كانت مقربه منه جدا، وانها على طول بتكون هنا عشان بتفتكر ابوها، وانها في الحقيقه اتجوزت عشان تاخد اسهم دايسان، يعني جواز مصلحه مش اكتر. وكانت مفكره في انها تعرف تتخلى عن سودونغ، بس في الحالة دي لسه مش عارفة وبتصدمهم. وتشادوك بتتصدم أكتر من صوره مع سونو. فسودونغ جو بيكون متابع الأرصدة وبيكلم جيون فإنه يحول لها حساب المال خلال 10 أيام في الحساب السويسري، وبتفرح وبتخليه يستمتع بأجازته. فبيعدي الوقت وبيكون بيحول المال ليوم، وبيكون يوم مبسوط بيه جدا. بس بعد ما حول على حساب يوم بيقرر في إنه يغير كلمة السر بتاعته بالفعل، وبيعمل كلمة سر جديدة وبيغيرها. وبيكون هو بقى معاه حساب جيوم وبيعرفه في انه بعت لها كل حاجه وعاوزاه يخلي باله علشان اكيد يوم هيحاول قتله اكيد. وبيقرر يروح عشان يستمتع بوقته شويه، وبيروح يصيف ومحتاج حاليا المال ويو نام بس. فبيروح على اليخت وبيكون مبسوط ومستني يو نام تجيله بقى. فبيطلع يقعد وبيركز مع الطفل ده وبيروح يقرب منه فرحان بتواجد الاطفال اللي بيلعبوا دول، وبيقرر يلعب معاه كمان. وده يونان بتكون متابعاه مبسوطه وبتفتكر كل كلامه انه مش هيتخلى عنها، وبيكون مستنيها وقت طويل بس بتتأخر وبترد عليه وبتعرفه في انها في البيت ومش هتيجي وبيحزن. بس هنا بتيجي طلعت فجأة بتتخطف وبتحاول تعرفه بس مش بياخد باله منها، والحاف ان اللي عمل كده هو يوم برضه. فبيروح على اليخت وبيقرر يصور نفسه وبيعزف، وسط ما يقوم بتكون بتبكي علشان كان نفسها تروح لسودونغ جو، واللي بيفضل يعزف وهي بتبكي كتير زي ما هي. وبيكون صور لها الفيديو اللي كان عايزه، وفجأة في شخص بيكون رايح له اصلا وبيروح يشرب وبيعرفها في انه صلح العقد بتاعها وكان نفسه تكون معاه. وفجأة في شخص بينور في وشه وبيكون هيقتله، وعشان كده بيضرب على ايده، وده بيخلي سودونغ جو يحاول يهرب لغايه ما بيعمل نفسه في انه نزل في البحر، وبيكون اتصاب السلاح. واما بيتاكد في انه اتصاب بيمشي على طول، والمفاجاه في ان اللي عمل كده هو هيو دو اصلا، واللي اداله السلاح هو يوم علشان قرر يتخلص من سودونغ عن طريق هيو، وشايف ان قتله ما كانش سهل بس ده عشان يكونوا في سوا، ومنع ان بنته تكون معاه من تاني. وبيتفق انه يحول له مال اخده من سودونغ، وبيخلي تشون يروح ويعمل ده. فبيكون هيحول وبيكتب كلمه السر بتكون غلط، ويوم بيكون بيشرب وفرحان بس تشون بيعرفه في ان كلمه السر اتغيرت. فهيو بيتخيل سودونغ هو بيواجهه في ان عمل كده ليه، فبيعرفه في نفسها بدايسان اللي احسن منه بكتير. فيوم بيكون لسه مصدوم وبيعرف انه هكر اللاب بتاعه وغير كلمه السر، وبيروح يجيب اللوم على هيو عشان هو قتله ومش هيعرف يوصل لحسابه وماله من تاني، وعاوز هيو يتحمل المسؤوليه. وبيوري له في انه كان مراقبه اساسا، ولا اما يجيب له المال او يسجنه، وبيرفض يخليه يمشي وهيو بيكون مصدوم جدا. فالشاب ده بيشوف ان سودونغ موجود على خشبه ومغمى عليه، وبياخد ساعته وبيفكر في التخلص منه، وبيمشي يروح بيته في الجو الممطر ده، وده علشان يطبخ وياكل. وبيركز في الساعه وبيكون شخص بدائي وبيترحم على روحه، واللي فجاه بيجيله وبيرجع ساعته بس بيغمى عليه قدامه هنا. فايوب بيكون قاعد مش عارف يعمل ايه، وتشوم متابعه ومراقبه، وعشان كده بيقرر يقابل يوم علشان هو مش هيعرف يعمل ده حاليا، بس هيلاقي طريقه وبيديله خيار في انه يبيع دايسان ويحول له ماله اللي عايزه. فايوب بتكون مش بتاكل مع تشي عشان هو اللي رجعها ومش بيهتم بيها، ومن هنا
هيو بيجي، وبيقرر يستغل ان تشا بره مش في المكتب، وبيروح هو المكتب وبيفتكر انه كان سايب كلمات السر الخاصه بالخزينه، وبياخدها وبتخاف من كونغ هو مرعوب، واما بتمشي بيرتاح طبعا، وبيقرر يصور كلمات السر، وبيروح الشركه عشان ياخد كل المال اللي فيها، ولما بيروح بيحاول يدخل كلمات السر بتكون اتغيرت، وبيتضايق بشكل كبير ومش عارف يعمل ايه، وبيضحك كتير عليه وبيفتكر سجونغ وعاوز يرجع للحياه من تاني باي طريقه علشان ينقذه، وبالفعل سودونغ جو بيفوق هنا من تاني، والجزء بيخلص علينا. فما تنسوش اللايك والاشتراك في القناه وتفعيل الجرس حلوين علشان يوصلكوا الجزء الجاي. تابعونا، سلام.